الصديق وعلى العبد بالصدق والصواب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب وعلى كامل الحنان والإيقان أمير المؤمنين عثمان بن عفان وعلى غالب كل غالب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب وعلى الإمامين الهمامين السيدين الشهيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء وعلى عمه الشريفين المطهرين من الأكناس الحمزة والعباس وعلى الستة الباقية من العشرة المبشرة بالمساء